ايش قد ذني؟ 10 اكياس بيش؟ ها؟ 67,000. اكل زف 67. راح البيت؟ ها عيني؟ راح البيت اقول لك؟ حق هذا 50. بعد ايش قد؟ 17. ها؟ ايش قد بعد؟ 8000. ها؟ ارجع لك 8000. 8000 67,000 عيني. اي والله نزلهن هم. انا متاني ابو البلوك هنا واقف. عندنا بعد 250 بلوك لازم اخذ. اسمعني، اعطينا 10,000 وهاي 3، مو احسن لك؟ خاف تحتاجين. ايش قد لي انا بعد؟ 7,000؟ هاي 3، هذا 1000. لا 3000. ها؟ 3000 هذا. هاي؟ جزاك الله خير. يلا عيني، هاي 10 اكياس ذبهن ورا البيت، لان خبطهم ورا البيت. اكو طريق نظيف يعني، هاي تبي دوريات. جزاك الله خير. الله يرحم امك.